الحمد لله على السلامة كابتن. طيب ان شاء الله. طيب يا معود، قلقتنا من البارحة. ايه، ان شاء الله خفيفة. هسه اطمنا من خلال الاتصالات مع الكادر الطبي. الحمد لله، الحمد لله، مشافى، تمام الصحة والعافية. لا لا، بسيطة بسيطة، ان شاء الله مشافى مشافى ان شاء الله. بعدنا هنا، بعد قدامنا مشوار تصفيات والمونديال ان شاء الله. ان شاء الله يعني نهنيك احنا بالفوز والهدف الرائع، والحمد لله المرة الرقصة مالت الهدف ما بيها طرد. ايه، دير بالك. ايه، مشافى مشافى. ايه، كابتن عدنان، كابتن عدنان، تسلم على كل الاخوة في الكويت، وزير الصحة، الاتحاد، يعني على الاستجابة السريعة والاهتمام بكابتن ايمن، وايضا تشكر اياهم على ترتيبات دخول المشجعين العراقيين، جزاهم الله خير. يعني احنا كنا اشقاء واخوه، وهذه بالتاكيد فعالية رياضية تزيد من اواصر الاخوة بيناتنا، فتقدير واحترامي لهم تبلغهم بشكل رسمي، واطمني يظل تواصل. وين ايمن؟ اعطينا ايمن. لا عزيزي، احنا كنا بالخدمة. الوالدة رتبت لها سنة دخول وراح ادز لك اياها للكويت. اي، راح ادز لك اياها اليوم. ايه، الله ايه، يلا، اريد قلبك قوي حتى ترجع ان شاء الله. ان شاء الله صحة وعافيه. يلا، طيب، ان شاء الله خذ راحتك، خذ راحتك، خليه يرتاح، خليه يرتاح. شكرا كابتن عدنان، مع السلامه. امان الله، امان الله. السلام عليكم.